سلام كبيدات، كي درتو؟ بخير؟ مزيان؟ امكم هانيه؟ عندكم شي حراره؟ حنا خميسات راه الموت. الناس خميسات، الا كنتو متابعيني راه غتحسوا بيا كانت شواو. المهم بنات، فيديو جديد مع نهار جديد، ومرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. كما كنقول لكم بوصفه جديده، هاد الوصفة ساهله ووجبه واعرة وكتعجب لي الوليدات. ديروها للغدا، ديروها للعشاء، راه غتعجبكم بزاف. ومرحبا بكم، تبعوا معايا. المهم البنات، عندي دجاج، شحال ما عندكم، يا 10 دراهم يا 15 درهم، يا بغيتو ديروهم نص فروج يا فروج كامل. المهم انا درت غير هاد شويه، الله يجعل البركه. كاين غير انا وراجلي وولدي. كتشدوا دجاج، كندير تشرموله هنايا، تحميره، درت شوية ديال البزار، شوية ديال سكينجبير. والبنات غديروا الثومه، تحكوا شوية ديال الثومه، المهم البنات غتعجبكم بزاف. دجاج بالشعريه الصينية وبطاطا كتعجب الوليدات بزاف، حسن دابا الحرارة حسن من دوك المراقي. البنات كنحكوا غير واحد ديال الثومه، وحده، واحد الحبة ديال الثومه. بنات مع التشرموله تبقاو ديروا شوية الزيت. المهم نشرملو هاد الدجاج هذا، دوك المكونات اللي درنا. كنخليوها البنات واحد شوية ما بين ما تشد فيه التشرموله. كنجيو هنا قطعت البنات بطاطا رقيقه، هانتوما بطاطا. درت هنا الحامض مسير قطعوه رقيق، عندكم هذا الزيتون مقصص، شرموله. حتى هنا البنات غنديروا العطريه، كما قلت لكم. هنايا بطاطا قصيصه، درت الحامض مسير قطعته رقيق، عندك هنايا الزيتون مقصص. كنديروها البنات هنا نيت عاوتاني شوية ديال البزار، تحميره، شوية ديال السكينجبير البنات، شوية ديال الكمون، غير شوية البنات. هذه ما كتخرج لياش مزيان، غتبان لكم ما درت بزاف، راه غير شوية. والملحه، انا كنخدم بيدي راه ما كنصرش عليا الماكلة. والملحه البنات، وكنخلطوا هادشي كامل. البنات بغيتو هاد الوصفة تجيكم واعرة، هي ما عليكم غير الضامه ديال السمن واعرة، كتعطي واحد البنه يا البنات خطيرة والله. جربوها البنات وغتعجب الوليدات ديالكم، حيت ما تحتاجوش ضروري حتى يكون دجاج تكون عندكم فروج كامل ولا نص عاد نديرو هاد الوصفة. راه غير شوية ديال الدجاج، شوية ديال الدجاج راه نقدروا نخرجوا منه. نتوما البنات من بعد ما درنا عندنا الشعرية الصينية، من بعد ما درتها في المطايب صفيتها وقطعتها رقيقه، غنزيدوها على هاد الوصفة على بطاطا والمكونات اللي قلت لكم. هانتوما البنات، هانتوما زيدوا غير شوية ديال التحميره باش تحمر لينا هذيك الشعرية الصينية. راه البنات راه كتجي واحد الديمه واعرة بزاف. حولي انا كندير بيدي، راه ما كنخدمش بالمعلقه. ما عمركم ما تصروا عليكم لا الكيكه لا اي حاجة درتوها، لا واه بشوية المعلقة، لا واه هادي، لا واه هادي. صافي هانتوما البنات، الدجاج ديالنا من بعد ما خليتوه البنات شوية ترقد في ديك الشرموله، غنديرو في الكسكاس. نديرو في الكسكاس، غنعسوه هكا على صدرو. هاد الشرموله هادي اللي بقات لنا غنزيدوها على هاد الحشوه ديال البطاطا والشعريه الصينية. البنات اللي كيبغي الحار ديروا الهريسه، راه كيجي زوين. انا ما عنديش الهريسه على ولدي الصغير. هانتوما البنات كنعمرو هنا، نستفو هادشي في الكسكاس. اليوم تعطل شوية في الغدا، عليها كنسرب. هانتوما البنات، انا خليت الماء كيسخن في البرمة باش بالزربه يطلع ليا. هانتوما البنات، من بعد ما شوفوا البنات كي كيجي، وغنديروه هنا في الكسكاس. البنات، من بعد ما درتها في الكسكاس غادي كنغطيه انا بهاد الزجاجة عندي. نتوما غطوا ما عندكمش غطاو بالطبس، غطوا بالصينيه، المهم غير باش داك البخار كيبقى تما. البنات اللي البرمة ديالهم كتخرج، انا عندي هاد البرمة ما كتخرجش كاع من هنايا البخار نيشان كيطلع للكسكاس. ديروا شي بلاستيكه باش بالزربه البنات كيطيب لكم. وهذه هي الوصفة ديالنا، راه ساهله وغادي تعجبكم وغتعجب الوليدات. وإلا كانوا عندكم حتى الضياف راه واعرة، ديروا غير هي الضياف، راه كيحتاج كمية بزاف ديال الدجاج. وبالمقادير اللي عطيتكم. شوفوا البنات واش غدانا طاب وما نعاود لكمش على واحد الرويحه طالعه منه كتحمق كتحمق البنات. المهم غنطفيو عليه ونقدموه. ما تخليوش البنات، بغيتو تدخلوا شوية الفران تحمر الدجاج. وقبيله ما قلت لكمش اللي بغات تزيد الكبده البنات، اللي عندها الكبده راه كتجي زوينة تزيد الكبده، انا ما عنديش ما درتهاش. المهم غنقدموا الطبق ديالنا ومرحبا بكم. واللي كتوحم تسمح لينا، سمحوا لي راه طفت. راه كيجي البنات واعر، ما نعاودش ليكم، سمحوا لي. البنات اللي بغات تاكلها غير بالفرشيط، اللي بغات بالخبز. هانتوما البنات كتجي واعرة، واحد الرويحه غزاله بزاف، وراه بزاف البنات كيوجد. ايوا يا البنات، جينا لمرحلة التذوق. غندوق انا دابا بالفرشيط، انا ما كناكلش البنات الفرشيط، راه بالخبز، حنا شعب الخبز. بنين واعر، الله يعطيك واعر بلاش باش ما قلت لكم جا زوين. يلاه قولوا كي جاكم، جا زوين بالصحة والراحة. ومرحبا بكم البنات، وتابوناو عندي وضغطوا على زر الجرس، والله يخليكم ليا ويخليني ليكم. ومرحبا بكم في القناة ديالي، ودعموني ما فيها باس، فضلا وليس امرا. مح عليكم.